Alhamdulillah, bismillah, tutoriel jadid مع dialectuto.com. بالنسبة للtutoriel, le résultat final غادي يكون le dessin d'un appareil photo. بالنسبة les étapes, fichier nouveau, les paramètres غادي نخليهم par défaut. بالنسبة la taille غادي تكون A4. OK بهذا الشكل. les repères ما غاديش نحتاجوهم، غادي نماسكيهم. affichage, repères, masquer les repères وكذلك les plans de travail, affichage, masquer les plans de travail. بالنسبة للديسان ديال لاباري فوتو، أول شي اللي غادي نبداو به هو لو ديسان ديال هاد لو ريكتونغل اللي عندنا هنايا. غنديرو الديسان ديالو، غادي نابليكيو عليه ان ديغرادي، نعطيوه اون كولور دو كونتور ونعطيوه ان افي دو كوان اروندي. فغادي نشوفو هاد الاشياء ايتاب باغ ايتاب. أول شي لوتي ريكتونغل غير بحال هكا، سي بون بهاد الشكل. دوبل كليك على لوتي ديغرادي غير باش افيشا لا باليت ديغرادي، وغادي نفضل كذلك نخدم باش بنيونسي فونيتر نيونسي هنايا. فهنا غادي نرجع نسيليكسيوني لوتي سيليكسيون، هذا سيليكسيوني، دوبل كليك غير في لا كولور او في لا فينيات ديال لا باليت ديغرادي بار ديفو تي ابليكي لا كولور اللي عندنا هنايا. بالنسبه لي كولور دو ديغرادي اللي غادي نخدمو بهم، نكليكي غير في هاد السيبور، وهنا عندنا لا سانكيام كولور، لاحظوا في لا باليت نيونسي لا سانكيام كولور ا دروات، كليك ونبقى مكليكي ونديبلاسيها غير في هاد المكان بحال هكا. بالنسبه لا كولور غوش غتكون لا كولور بلونش فقط، غادي نحطها غير في هاد المكان. فهنا مزيان غادي نفضل هذا يكون لا كولور بلونش تكون غالبه واحد شويه غير بحال هكا. لوتي ديغرادي ونبدل لورينتاسيون ديغرادي بحال هكا، غادي نزيد نتيستي، لا غادي نفضل يكون ناقص بحال هكا، بانت لي بشكل ايجابي. كليك في لو فيد غير باش نشوف لو كونتور. لو كونتور اللي عندي هنايا غادي نبدل لا كولور ديالو. اون رومارك بالنسبه لي كولور، هنا لا كليكيت ما غاديش يبان لا باليت كولور كامله، ولا كليكيت كذلك في لا كولور، يعني هنا باش نافيشي كولور دو كونتور ما غاديش يبانو كاملين في لا زون دونجسترومون، غادي نفضل نخدم بحال هكا بلا باليت نيونسي. فبالنسبه للكولور دو كونتور غادي نكليكي غير في هذا المكان باش يمكن لي نشونجي لا كولور دو كونتور. غادي نكاشي هذا في نيونسي، لا كولور دو كونتور تكون لا سانكيام كولور ا دروات، فهي هذه اللي عندي هنا. وغادي نزيد في ليبيسور ديالها نوصلها مثلا تيستي 7 بانت لي مزيانه. لي بقى لي كوان اروندي دائما هذا سيليكسيوني افي كونفيرتير اون، ومن بعد ندير ريكتونغل اروندي. بار ديفو تتكون لوبسيون ابيرسو ديكوشي، نكوشيها الغيون في هاد لا زون، كليك ونبان لي الغيون اللي بان لي مناسب، مثلا 13 بانت لي مزيانه. اوكي بهذا الشكل نكليكها في لو فيد باش نشوف لو ريزولتا فينال، فهنا مزيان. اون فوا وصلت هاد النقطه شنو غادي نديرو؟ غنديرو الديسان ديال هاد لي زيليبس اللي عندي هنايا. فغادي نرجع في هاد المكان، ناخد اوتي اليبس الت شيفت غير باش يعطيني واحد لو سيركل يكون بارفي بحال هكا، وتنشوف الحجم ديالو يكون مناسب، ما يكونش كبير بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش صغير بزاف، فبانت لي بحال هكا مناسب. بالنسبه لا كولور دو كونتور غتكون لا سانكيام كولور هنايا، ولا كولور ديغرادي نكليكي هنايا في هاد الكولور دو فون، كليك في هاد لا بارتي باش نابليكي عليه اون كولور ديغرادي. لي كولور ديغرادي غادي يفضل يكونوا قاصحين واحد شويه. بالنسبه لا كولور اللي كاينه هنايا ديال ادروات غادي يفضل تكون مثلا هاد لا سانكيام كولور في هاد المكان بحال هكا، ولا كولور هادي اغوش تكون لا دوزيام كولور اللي عندنا هنايا غير بهاد الشكل بحال هكا. لوتي ديغرادي ونبدل مثلا بانت لي هنا مزيانه بحال هكا. فعندي ليليبس الاول هذا، لاحظوا اون استوس غادي بلان غادي ندفع هذا غير باش نشرح اون استوس ونكمل لي زيتاب ديال الديسان. فلاحظوا عندي هنايا لو بروميير اليبس، وهنا بغيت ندير كوبي كولي فوق من هذا. فلاستوس شناهي؟ يمكن لي نخدم با لو كلافيي الت ومن بعد نجي بحال هكا ونحطو في الوسط، صحيح ما نقولش خطا، ولكن كاين اون استوس حسن. كليك في هذا اديسيون كوبيي، كليك غير في لو فيد، ومن بعد لاحظوا اديسيون عندي دي زوبسيون. كولي لا تكولي غادي كوليها في اي مكان، كولي دوفون كولي ديغيير كولي سور بلاس، هادو هما اللي عندنا مهمين. فكولي سور بلاس شنو وقع؟ هذا داب كوبي كولي، ولكن هاد لا فورم فين كولها اوتوماتيكمون فوق هاد لا بروميير فورم. فهاد لوبسيون غادي نخدمو بها حاليا. غادي نسوبريمي هاد جوج ونجي لهنايا سيليكسيوني هاد لا فورم، اديسيون كوبيي، كليك في لو فيد، ومن بعد اديسيون كولي سور بلاس الت شيفت. غادي نصغر واحد شويه يعني الحجم ديال هاد لا فورم. دائما في لوتي ديغرادي لاحظوا كاين لوبسيون ديال شي انفيرسي لو ديغرادي، كليك وتي انفيرسي لو ديغرادي اللي عندنا هنايا. غادي نفضل نقص ليه واحد شويه من الكونتور، ما نخليش
7 غادي تكون 5 غير بحال هكا مزيان. نفس الشيء كليك في وسط من هذا ومن بعد اديسيون كوبيي كليك في لو فيد اديسيون كولي سور بلاس وغادي نقص غير بحال هكا. وبالنسبه لا كولور يعني غادي ندير نقص لوباسيتي ديالو غادي ندير 40 بهذا الشكل. غادي نفضل ما يكونش فيه لوباسيتي بالنسبه لهاد لا فورم غتكون لا كولور تكون فقط غير هاد لا كولور اللي عندي هنايا او لا دوزيام كولور تكون بلو كلير. بالنسبه لا كولور دو كونتور كذلك غادي نفضل تكون اون كولور مثلا لا كاتريام كولور هنايا. فعندي هذا نفس الشيء غادي نسيليكسيونيه اديسيون كوبيي كليك في لو فيد اديسيون كولي سور بلاس الت شيفت ونصغر غير واحد شويه بحال هكا بانت لي مزيان. بقات لا ديرنيير ايتاب هو نصاوب هاد لا زون اللي عندي هنايا. فباش نصاوبها غادي نجي غير لهذا غادي نسيليكسيونيه اديسيون كوبيي اديسيون بعد كولي سور بلاس الت شيفت ونصغر غير بهاد الحجم بحال هكا. لا كولور غتكون 100%. وبالنسبه لي كولور يعني غادي نفضل نبدل لا كولور دو بروميير بلان تكون هنايا واحد دقيقه هادو باش يتافيشاو مزيان. لا كولور دو بروميير بلان غادي ناخد هادي وتكون كولور ان بو سومبر مثلا بحال هكا. ولا كولور دو كونتور تكون دوزيام كولور غير في هاد المكان باش يعطي بحال هاد ليفي اللي عندي هنايا. استوس غادي نكليكي هنايا باش يتسيليكسيونا هاد الريكتانغل اوبجي ومن بعد ماسكي لا سيليكسيون نسيليكسيوني هاد لي زيليبس اللي عندي هنايا ومن بعد اوبجي اسوسي بحال هكا باش يبقاو مجموعين كليك في لو فيد اوبجي ومن بعد تو افيشي باش نرجع بحال هكا باش مثلا غير كليك هنايا بشكل عادي ويمكن لي نديبلاسيه الفوق لتحت وبطريقه سهله. فهذه اون استيوس يعني باش نخدموا بها. فغادي نهبطوا هنا اون فوا صوبت هذا غادي نجيو غادي نصاوبوا هاد الشيء اللي عندنا هنا هاد لا بياس اللي كاينه هنايا. باش نصاوب هاد لا بياس غادي نبعد غير واحد شويه نجي لهنا غادي ننزل لوتي ريكتانغل اروندي نزل بحال هكا نشوف لا طاي ديالو واش مناسبه مثلا غادي يجي في هاد المكان سي بون بحال هكا. غادي نقص شويه ديال الكونتور ما نعطيه 7 ف 4 بانت لي مزيانه. نجي غير في هاد المكان غادي نديسيني اوتي ريكتانغل ونجي لهنا نصاوب غير واحد الريكتانغل بحال هكا. بالنسبه للاول هذا سيليكسيونيه كونتور غادي نحيدو الكونتور سون كونتور ولا كولور دو فون مثلا غادي تكون هاد لا كولور لا تروازيام اللي حسبنا اغوش بحال هكا. نسيليكسيونيه الت ومن بعد شيفت غير باش يمشي بيان الينيي. وبالنسبه لهذا غادي نعطي اون كولور ان بو كلير غتكون لا تروازيام كولور اللي حسبنا ادروات بحال هكا. او غادي نفضل تكون لا كاتريام كولور بهذا الشكل. نسيليكسيوني لي دو هادو الت شيفت ومن بعد واحد الدقيقه غادي نعاود نسيليكسيون بجوج الت شيفت ونجليسي مثلا ادروات غير بحال هكا كونترول دي كونترول دي كونترول دي كونترول دي غير باش يدير اون ريبيتيسيون. هذا زايد كونترول بلس سيليكسيوني هادو كاملين طلعهم واحد شويه الفوق بحال هكا نوصلهم هاد لابارتي وهادو نهبطهم عاوتاني غير باش نوصل للنتيجه اللي بغيت بحال هكا عندي هنايا. او يكونوا غادي نهبطوا واحد شويه غير بحال هكا نسيليكسيوني هذا كامل ومن بعد اوبجي اسوسي بحال هكا باش يبقى عندي هذه اون سول بياس كونترول موان ونجي لهنايا ومن بعد نحطهم غير في هذا المكان بوطون دروا غير في وسط هاد لا زون يعني في وسط هاد لا بياس غادي نسميها اون بياس بحال هكا ديسبوزيسيون ومن بعد اريير بلان وصلت هاد النتيجه اللي عندي هنايا. فغادي نزيد شيء اخر على هذا غادي نزيد هاد ماشي المستطيل غير هاد لو تري اللي عندي هنايا باش نصاوبو غادي ناخد لوتي اللي عندنا اوتي تري شيفت بلو كلافي غير باش يمشي واحد لو تري بارفي وندير بحال هكا ونجيبو حتى لهنا. لاحظوا بالنسبه هذاك الخط اللي بالخضر هادوك سون دي روبير كومونتي تيعاونوني غير باش نصاوب ان تري بارفي. غادي نزيدو واحد شويه في كونتور بحال هكا ونفضل لا كولور ديالو تكون سومبر تكون لا دوزيام كولور اغوش بحال هكا نهبطو او هي هادي
ملاحظه لاحظوا ملي كليكيت هنايا ما عطاش ليفي ديال هاد لا كولور اللي زدت. علاش؟ حقاش هذا ان تري. شنو خاصني ندير؟ نعزل الكونتور و ان رابيل كيما قلت بالنسبه ليا ما غاديش نخدم بهادو حقاش غير ما تيبانوش لونسومبل دي كولور في لا زون دونجسترمون. يمكن لكم نتوما تخدموا بهم. بالنسبه لي غادي نخدم بهاد لي كود دو كولور اللي لا كولور دو فون و كونتور ولكن بلا باليت نيونسي. فنجي لهنايا نسيليكسيوني الكونتور ونعطي هاد لا كولور شويه قاصحه بانت لي مزيانه بحال هكا. وغادي نهبطو غير لو توش دو ديريكسيون كونترول بلس وهنايا نجبدو واحد شويه سي بون. لاحظوا الزائد غادي نزيد شيء اخر فيه بالنسبه لافان هنايا ديال لو تري غادي نفضل تكون اروندي. نسيليكسيوني كونتور ونعزل لوبسيون اللي كاين هنا ديال اكستريميتي اروندي كليك وهنا لاحظوا ندير النتيجه بحال هكا. نسيليكسيوني لي دو بمعنى هاد لو تري زائد هاد لا بياس اللي عندي هنايا اوبجي اسوسيي ومن بعد نفس الخطوات بوطون دروا ديسبوزيسيون اريير بلان ونوصل لهاد النتيجه اللي عندي هنا كونترول موان وهنا سي بون. بالنسبه لهاد لا بياس صوبت هاد الاشياء شنو غادي نصوب؟ هاد لا بياس اللي عندي هنايا فهادي بحال هكا. هنا باش نصاوب هاد لا بياس فقط جوج ديال المستطيل غادي نصاوبو المستطيل الاول ومن بعد منو غادي نصاوبو المستطيل الثاني. نجي لهنايا اوتي غادي نعزل هذا من الاحسن ريكتونغل اروندي نصاوب غير واحد المستطيل كونترول بلس. نجيب هاد المستطيل هنا باش نشوف الحجم ديالو. هادي بانت لي غادي نكليك عليها غادي نهبطها غير واحد شويه لتحت وهذا نخليها في هاد المكان. بالنسبه لي كولور غادي نتيستي لا كولور بيبات. ملاحظه لوتي بيبات هو هذا غادي نكليكي غير هنايا باش يابليكي نفس الديغرادي اللي كاين في هاد المكان. بالنسبه للكونتور غادي نفضل يكون ناقص واحد شويه مثلا في الكونتور يكون 4 في هاد المكان غير هو غادي ندوبليكيه نفس لي زيتاب اللي خدمنا بالإليبس. هنايا سيليكسيوني ومن بعد اوبجي او سمحوا لي اديسيون كوبيي كليك في لو فيد اديسيون كولي سور بلاس وغادي نقص غير بحال هكا بهذا الشكل. بالنسبه لهذا غادي نعطيه ما نعطيش غادي نشونجي هنايا ما نعطيش ان ديغرادي ولكن نعطيه اون كولور بالنسبه لهاد لي كولور اللي عندنا هنايا. ملاحظه بالنسبه لي كولور ماشي لابد تخدموا بنفس لي كولور اللي درت انا. فمهم تيبقى ليدي جينيرال تمانيبيليو او تبقى لو شوا ديالكم تعزلوا لي كولور اللي بالكم مناسبين بالنسبه لو ديسان. فغادي نرجع غادي نصغر واحد شويه هذا وكذلك هذا غادي نصغرو غير واحد شويه بحال هكا. نسيليكسيوني لو دو اوبجي ومن بعد اسوسي بحال هكا سي بون. لا بارتي اللي بقات هو هاد لا زون اللي عندي هنايا. فهذا كيفاش غادي نخدمو؟ غادي نجي واحد الدقيقه غادي نكاشي غير هادو وندفعهم هذا اليمين هذا اليمين بحال هكا ونجي نرسم اوتي اليبس الت شيفت نقلب غير لو سونتر هنايا بحال هكا ولكن معليش غادي نجي سي بون هذا. فهنا بغيت نقسم هاد لو سيركل اون دو بارتي. فشنو غادي ندير؟ غادي نسيليكسيونيه ونمشي لوتي غون ونحط ليدي على الت ما نحيدش ليدي على الت ولاحظوا تنرسم مستطيل بلا غون. هاد المستطيل غادي يكون من هاد النقطه لهاد النقطه وبحال هكا يعني تنتحصل شنو تيدير افاسي هاد لا زون اللي كانت اكوش. هذا غادي يكون صغير غير بهاد الشكل كونترول بلس غادي نحيدلو الكونتور يكون سون كونتور كليك غير في هاد المكان كليك في هاد لوبسيون بحال هكا سي بون. غادي نفضل ملاحظه كيما هنايا عطيتو ان ديغرادي فغادي نجي نكليكي في هاد المكان ونبدل او اديسيون انولي باش يتابليكا ديغرادي في لو فون. سيليكسيوني لو فون كليك غير في هذا باش نابليكي ديغرادي كليك على لوتي ديغرادي ونبدل لورينتاسيون ديغرادي بحال هكا سي بون بهذا الشكل. الت يعني غادي نجبد غير وحده اخرى بحال هكا نعطيه اون كولور مثلا هاد لا كولور. لاحظوا لا كولور دو فون بهذا الشكل. يمكن لكم تعزلوا لي كولور اللي بانكم مناسبين ولكن شنو ندير؟ غادي ندير بوطون دروا ديسبوزيسيون اون اريير بحال هكا غير يجي من الخلف ديالو. لي توش دو ديريكسيون غادي ندفعو شويه من التحت ويعطي غير ان بتي ريفلي بهذا الشكل اللي عندنا هنايا. نسيليكسيونيهم لو دو ونهبط بحال هكا ويكون عندي غير بهذا الجزء. نعاود نسيليكسيونيهم بجوج بحال هكا بانت لي شيء مناسب. بقات اخر ايطاب بالنسبه للديسان غادي يكون هو هاد لا زون اللي عندنا هنايا يعني ديال اللي مكتوب فيها فوتو بهذا الشكل. فغادي نجي غادي نرسم مستطيل اوتي ريكتونغل بهذا الشكل
نبدل يعني غير لورينطاسيون ديالو بوطون غادي نفضل بوطون دروا ديسبوزيسيون من بعد اريير بلان غير باش يتافيشا اون اريير بلان غتكون فيه اون كولور اوني ما تكونش مثلا اون ديغرادي ننزل غير هاد لا كولور بحال هكا بالنسبه لا كولور دو كونتور غادي نجي لهنا باش يبان لكم يعني لي زيتاب تكون اون كولور بلو سومبر نزيد في ليبيسور ديال الكونتور بهاد الشكل كونترول بلس نصغر بانت لي واحد شويه نصغرها نفحها واحد شويه الفوق ومن بعد تكتبوا مثلا كيما غادي نكتب فوتو بقى لكم الاختيار تكتبوا اي شيء بغيتو غادي نهبط غير واحد شويه نكتب فوتو هنا واحد دقيقه تكتب عندي بالعربيه غادي نرجع لو كلافيون فرونسي بحال هكا فوتو هنا دقيقه كتبتها كامله اون ماجيسكول غادي نفضل كذلك نكتبها هنا كامله اون ماجيسكول لا بوليس اللي خدمت بها يعني لا بوليس غتكون الاسم ديالها هي هادي ستامب بحال هكا 2 اونطري ومن بعد نجيبها في هذا المكان روتاسيون غير بحال هكا الت شيفت زائد نزيد نقادها بواحد شويه هنايا لي كولور غادي نفضل منعطيش هاد لا كولور نجي لهنايا ونعطي كولور مثلا بحال هكا او بهذا الشكل اللي عندكم هنا يمكن لكم يعني تعطيو لا كولور اللي بانت لكم مناسبه غادي نفضل كولور بلو كلير لا مابقاش كتبان كاع تيستي معليش غادي نخليها بحال هكا ونجيبها شويه في الميليو فهنا سي بون بقات اخر شيء شنو نديرو هو هاد ليفي اللي عندنا هنا هاد لومبر اللي كاين هاد لومبر باش نصاوبوه يعني غادي نابليكيو عليه ان افي غادي نجي غادي نرسمو هنايا فقط اوتي ريكتونغل اروندي نرسم واحد المستطيل غير بحال هكا ننزل لوتي سيليكسيون بوطون دروا او باش يبان لكم بوطون دروا سيليكسيون عطانيش واحد دقيقه بوطون دروا ديسبوزيسيون اريير بلان نعطي اون كولور ان بو كلير تكون هاد لا تروازيام كولور اللي كاين هنايا ومن بعد افي ونمشي لاتينياسيون فلو غوسيان بهاد الشكل ابيرسو من تسنى كوشي ومن بعد نعطي واحد شويه في الغيون مثلا نوصلها ل بحال هكا مازال غادي نزيد تكون 70 في الغيون اوكي غير بهاد الشكل ويمكن لكم تيستيو في لوباسيتي تعطي واحد 90 بحال هكا غير باش ينقص بهذا الشكل فهنا عندي مثلا الريزولتا فينال غادي نكاشي هاد الاشياء نكاشي هاد الاشياء زائد نكاشي هاد الاشياء كونترول بلس ومن بعد يعني وصلت هاد النتيجه اللي عندي هنايا ديال ديسان دان اباراي فوتو